الكلام ده. طب وانت ليه ما كلمتنيش؟ طب اقفل انا جايه حالا. يا دي المصيبه السودا اللي انا فيها. اقطع دراعي ما كانت كيدهم ورا غرق الفيلا دي. وهي عرفت منين انك فرشتي الفيلا وضبطيها؟ للاسف من صاحبتي الوحيده في الدنيا دي. سناء مش كده؟ مش انا قايل لك يا صافية ما تأمنيش لقيتها مخلوقه في الدنيا؟ ادي النتيجه اهي. بقول لك ايه يا اخت حبيبتي؟ انت تعبتي جامد في المشوار ده، وانا كمان تقلت عليكي. انا بقول كفايه لحد كده ونخلع نفسنا من الفيلم ده. طب ومراتك وابنك وابني يوسف؟ ده شركهم في كل حاجه. كيدهم لو عرفت الموضوع ده مش هتعتقنا. ده لسه ابتسام من كام يوم سالاني على شهاده ميلاد الولد عبد الرحمن. وبعدين قلت لها ايه؟ هتوهت الموضوع. على فكره يوسف صعب قوي نسلك نفسنا من الناس دي. هو احنا مش خدنا حقنا منهم؟ ما كفايه لحد كده. خدنا حقنا فلوس بس ما خدناش حق عذابهم منها وبهدلت ابونا. عفارم عليك يا فؤاد، ده انت طلعت داهيه مسيح. انا تحت امرك يا ست الكل، بس ايه رايك؟ عمليه على ميه بيضاء. الا ميه دي غرقانه ميه، ده حمار وحلاوه. وصاحبتك عماله تغني ظلموها على الفيلا اللي باظت كلها. ايوه بس كده يا معلمه هتفضل قاعده في قرابيزك في الفيلا. ما هو ده اللي انا عاوزاه، تبقى قدام عيني اشوفها بتعمل لي ايه وبتخطط لي لايه بالظبط. مهم سيبك من الكلام الفاضي ده، خلينا في الكلام المهم. فؤاد انا ما بقتش قادر استغنى عنك، انا خلاص اتعودت عليك. ربنا يديم المحبه معلمه. ما بلاش معلمه دي، انا عاوزك تشيل الكلفه اللي بيني وبينك، الكلفه والزرار والعرو اللي بتكلمني بيها دي ما بحبهاش، زهقت منها، زهقت من كلمه معلمه. قول لي يا كيدان. ازاي بس؟ هي العين تعلى عن الحاجب؟ يا عم خليها تعلى المراج. الله، بعدين يعني في فرق بيني وبينك؟ خلاص احنا اتعودنا نبقى مع بعض على طول. والله العظيم معاك حق، انا بقيت حاسس ان احنا يعني ولا الاخوات. بلاش كلمه اخوات دي. بالمناسبه اللي اقول لك، انت ليه ما فكرتش تتجوز؟ يعني والله يا معلمه ما لقيتش بنت الحلال يعني. هو انت دورت؟ بص قدامك يا راجل وانت تلاقي. يا فؤاد انت محتاج حد يكبر ويبقى ليك اسم في السوق، ليك يافطه كده، المعلم فؤاد على سن وروح. ايدي على كتفك يا معلم، الاقيها فين دي؟ ثم انا بصراحه بقى مش ناوي اسيب الشغل معاكي. ومين قالك انك هتسيب الشغل معايا؟ ازاي يعني؟ قصدي نحط زيتنا في ايدينا ونتجوز يا فؤاد. هات ايدك يا فؤاد. هات ما تخافش، انت عشان اول مره تتجوز. هات ايدك. الله اكبر، خمسه وخميسه عليا.